عند علامة قف الشرطة، واش واجب عليا؟ الوقوف، الجواب 1. تقديم أوراق السيارة، الجواب 2. الامتثال لفحص الكحول، الجواب 3. الجواب الصحيح في هذا السؤال هو رقم 1. عند علامة قف الشرطة، الحاجة اللي واجب عليا هي الوقوف، يعني خاصني نوقف عند العلامة ونماركي stop ديالي ونبقى واقف حتى كيعطيني الشرطي الإشارة باش ندوز. ديك الساعة عاد كنحرك الطوموبيل، ماشي غير نوصل نجبد الوراق ديال السيارة ولا نمشي ندير فحص الكحول. هادوك كيبقاو إجراءات كيديرهم الشرطي إلا طلبهم مني، أما الواجب اللي كتحتمو عليا العلامة في ديك اللحظة هو الوقوف فقط. الجواب صحيح رقم 1.